اولا الاخوان، اعتذر عن التصوير، حيت الاخوان واحد العدسة ديال الكاميرا تهرست ليا. هذا الشيء علاش كنصور عادي، حيت بزاف ديال الناس كيقولوا لي سعيد ما كتعرفش تصور. حيت الاخوان هاد الكاميرا انستا 360 فيها واحد الميزة، هذيك الميزة الاخوان كتصور بجوج ديال العدسات، العدسة التحتانيه تهرسات. هاد الشيء علاش الاخوان كنصور عادي، ولكن ان شاء الله باذن الله الى سهل الله وجاب التيسير غنشري شي كاميرا جديدة. ومرحبا بكم في الفندق سطات المهجور. ها انتم، ها هو الفندق وصل غابه الاخوان. دابا غندخل ليه وغنشاركو معكم كامل. ها انتم، ها الحديد في هذا المكان هذا، اللهم بارك. ها هي السخير هاد الصباح الخوت، ها الموتور ديالها. ها انتم، ها الكوسان، ها البوله. شفتوا البوله الصونيت دران ديال الاخوان، سميتها نيفا، نيفا واقيلا روسية الا ما خفت نكذب. نرجعها كما كانت. ها واحد الكرسي شي حد واقيلا كيجلس الفوق. ها انتم الاخوان، ها هي، ها واحد القاعة في هذا المكان هذا، قرعه قديمة، البوطات ديال الغاز. بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. واحد الشجرة الاخوان قداش تبارك الله، غني عليا واحد الطاير كيغني. خصني نجهد هاد البيجيكتورات صافي، هو كذا تجهد. بسم الله. ها انتم الاخوان، ها واحد البيرو في هذا المكان هذا، ها القش في هذه البلاصة هذه. كانت واحد الطبلة كبيرة واقيلا داوها. بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ها انتم رفقتها واحد التلفازه، تلفازه noir et blanc. ها هي في هذا المكان، تلفازه نادرة. ها واحد ال PC، ها هو الاخوان شفتوه، هذا ال PC راعي ديال المناضه الصورة فيهم الحديد الوسط. ها هما الاخوان، اول مرة نشوف شي سطل فيه حديد الوسط. هذا بلاكار، ها هو، اللهم بارك. هذا بلاكار الاخوان، هذا عاوتاني شوف الخوت، وحده ها وحده عاوتاني، ها هي. عطا الله الاخوان التلفازات، ولكن كلهم الاخوان محلولين، واقيلا كيقلبوا على الزئبق. فهمتوا؟ هذا عامر غادي المكان الثاني، تيرموس. ها هو التيرموس. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. الصبر في هذا المكان. شوفوا الاخوان واحد البوطه، شفتوها؟ البوطه، شنو البوطه الاخوان؟ هذيك ديال الضوء واقيلا الاخوان، الديكور ديال الضوء. ها هي تيليكوموندات، لافابو، ها هو لافابو. هذيك سميتها نسيتها، هذيك ديال التلفازة ال télécommande. ها وحدة، شوف شحال ديال التيليكوموندات اللي خصاتو. شوف ال télécommande راه هي ديال ال matériel، فين ديال الحديد. بسم الله، نسد هاد الباب. نرجعوا الاخوان لاباس. شوفوا الاخوان واحد المكان اخر ولكن حرقوه، باقي فيه الريحة ديال الحريقه. هانتوما هذا المكان حرقوه. نشوفوا المكان الثاني. بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هذه الاخوان واقيلا مصبانه، مصبانه هذه الاثار ديالها. ها هي الخوت، شفتوها؟ هذه مصبانه. هي نقلب عليكم. وقيله هذه كنقول هذه وقيله اللي كتشف. ها هي. المهم هذا المكان كامل الاخوان كما كتشاهدوه تحرق والله حرقوه. هادو لافابوات. شوف واحد لي ظرف هذا المكان هذا شحال ديال الكراسة. الا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو وغنمشي بحال هادشي. واحد القرعة ديال الحر. بسم الله الرحمن الرحيم. انا جاي نصور فيديو وغنمشي بحال هادشي. هادو الطواليطات ديال الاخوان حاشاكم، الطواليطات شفتوهم؟ هادو كانوا الطواليطات. واحد الفريكو، هذا الفريكو، هذا البلاكار. الوراق تاع الاخوان في هذا المكان. ها هما، شوفوا شحال ديال الوراق. الفاكتوره تاع الاخوان ملفات. هانتوما شوفوا واحد الفاكتوره قداش الاخوان، اكبر فاتورة في العالم. ها هي، شوفوا مكتوب فيها بولمان خوطيل المنصور الذهبي. ها هي مراكش، شوف ها هي. يا السلام. واحد الماكينة في هذا المكان، وقيل هذا المكان الاخوان مختص بالملفات. هانتوما هادو ملفات. هذه حتى هي بيت ثاني بحالها بحال هذه، هذه حتى هي بحال بحال. هذه دخلت ليها. شوفوا الاخوان عدد ديال الضوء حفروه، وقيلا كيقلبوا على كنز. ولكن هذا المكان هذا ما كاين لا كنز لا والو. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ها واحد ال couloir الاخوان، هذا couloir، ها الباب ديالو، ولكن غنحلو باش يعطيني الضوء. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا ربي السلامة. واحد الثلاجة الاخوان في هذا المكان هذا. بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الاخوان واحد ال fauteuil، ها هو هذا ال fauteuil. بسم الله، هذا fauteuil اخرى الاخوان، الفوتويات. الله الله الله. وقيل الاخوان هذه الصلاة الصرامونجي الى ما خفت نكذب. شوفوا على اطلالة منين الجبار الاخوان، غنطول الكاميرا باش تشوفوا الاطلاله. شوفوا الاطلاله، غنخلف هذا المكان هذا والهدوء وراحة البال. وهذا الفندق الاخوان قالوا الناس ديال هذه المنطقة باللي واحد الراجل قطعوه الطرف، هذا الشيء علاش سدوه، ولكن الله اعلم. شوفوا الشرب كلهم مخربين. دابا الاخوان هذا المكان كيف شفتو، اش غنشوف؟ غنشوف باقي الناقة. هذا المكان شفتو خاصني نخليه. بسم الله، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. كيف شوف الاخوان، كيف شوفوا هذا المكان، باقي كيحيدوا هذوك ديال الضوء. ها واحد الباب، هذا ديال الميكروبات كون كيسربي واقيلا الزبانه. ها البلاكار، البلاكار قداش. اي حاجة الاخوان في هذا الفندق غنشاركها معكم. يا ربي السلامة. هانتوما الاخوان، ولكن غندخل لهذا المكان هذا. نشارك معكم الكوزينة. بسم الله الرحمن الرحيم. هانتوما الاخوان، ها ساعة الزلازل كان هو دابا تسد. يا ربي السلامة، تخاف اصحابي شي حد. الا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو وغنمشي بحالاتي. هنا الاخوان اللي كيخرجوا ديال الافوار ديال الطياب، شفتوه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. واحد الثلاجة الكازينات هذا كبيرة الاخوان، هذا الفندق هذا ثلاجه هي هذه ديال ال climatiseur، هذه ديال المهم. هذا المكان حتى هو خاصني نشوف اش فيه. بسم الله. هذا المكان محروق، شفتوها الاخوان؟ يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. واحد لاكار الدنيا الاخوان حمراء بلاكارات. ها الصالامونجي واخا، هذه صالامونجي. ها شفتوا هاد الاخوان؟ سمعوا ها الباب ديالها الخبز، هذا هو الباب ديالها. ها هو الباب، شفتوه؟ من هاد هي الطبيعة. ها واحد البطيخ في هذا المكان هذا شي حد تعلقو واحد الباب، صورة، قال صورة الله أعلم. غنحاول دابا نجري. I'm still bear، I'm still bear. الثلاجة، الثلاجة قديمة الإخوان، الثلاجة هذه. يا ربي السلامة. شوفوا الإخوان واحد الصالونجي علام، هذه حتى هي صالونجي، حتى هي من الطبيعة. شوف الدجاج هذاك ديال التريا هو، ولكن الاخوان شوفوا لي على الاطلاله، شوفوا على الاطلاله، الاطلاله ما نحاولش لكم الخوت. ها هي على برا، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المكان نشوف اش فيه. هذا la piscine الاخوان، شفتوه؟ هذا la piscine راه ملعب الكره اللي هي piscine كبيرة الخوت، ها هو وفيه الماء. ملي كيعوم الاخوان في هذا المكان هذا كيتمنظروا في هذا البلاصة هذه، ها هي منها الغابة حتى هي الخوت. ها هي هادو حاشاكم طواليطات، هادو الدروج. يا ربي السلامة. واحد المكان الاخوان، واحد المكان ندخل ليه نشوف اش فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. عامر الاخوان مكتوب، عامر مكتوب، ولكن هذا البيجيكتور ما دار معايا والو. ها هو الجهد دابا، الجهد. واحد الناموسيه الاخوان، شوفوا الناموسيه، شوفوا واي الله. اعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. ها الرعب الاخوان، الرعب هو هذا. اذا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو غنمشي بحالاتي عليه الامان. صافي معايا شي حد الاخوان، هذا الشيء جاي والله. شوفوا شي طويلة ضرورية الخبز، طويلة ضرورية. الا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو غنمشي بحالاتي، والله ما فيه ما والو. بسم الله الرحمن الرحيم. ناري داكشي ديال الورد الاخوان، ها هو الورد، الورد، الورد. شوفوا يا ورد في هذا المكان هذا، ليبا الصباط، الصباط. هانتوما شوفوا. بحال هذا الشيء الاخوان ديال الافلام ديال الرعب. القلعة ديال سيدي علي. جاكوزي الاخوان، ها جاكوزي، جاكوزي، هي سعيد جاكوزي، اي جاكوزي، جاكوزي ناري ديال تحت. والله الاخوان هادشي غلط. جاكوزي البيت. شوفوا الاخوان، شوفوا شوفوا هنا باب الخوت، هادو كلهم كيتشابهوا. يا ربي السلامة. هادو الطواليطات، هادي حتى هي الجاكوزي. بسم الله الرحمن الرحيم. وقداش على الاخوان، وقداش، واو. ناري هاد المكان الاخوان بيوت ديال الزبناء، les chambres، les chambres. هانتوما واحد الناموسيه، ها هو دابا غنطلع ليها الخوت، غنطلع في هاد الدروج. يا ربي السلامة. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. شوف الإخوان على الإطلالة، شوف غنطول الكاميرا باش تشوفوا الإطلالة. هانتوما واحد الراجل سارح نعيجاتي هيه، راه مدينة سطات، راه هي مدينة سطات. صلاح كنزة، ها واحد البلاكار. ناموسية الإخوان، هاد المكان حفروه، شفتوه ها هو فيه واحد الريحة خانزة خوت حاشاكم. البلاكار ها هو شاركو معاكم حتى هو، ها هو تسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ها واحد الكروار الإخوان، ولكن غنديك ليه، غنديكم لهاد الكروار. اسمحوا لي كنتلف العصاير. هانتوما هادو البلاكارات حتى هما، ها إطلالة عاوتاني. هادو حتى هما الإخوان، هادو اللي كتشاهدوا، هادو اللي كتشاهدوا بيوت حتى هما بحال هادو غرف. بالسلامة. غنحاول ما نتعطلش. كبير الاخوان، كبير هذا المكان. هانتوما شفتوا بسم الله. فين كيلعبوا الاطفال ديال الزبناء، كيلعبوا في هذا المكان. هانتوما هذا المكان مختص باللعب، حتى هو مهجور، كلشي مهجور. تبارك الله الاخوان، الطبيعة في هذا المكان هذا. ناري كنسمع شي حد، شوف واحد الشجرة. بسم الله. الا سال ليا كيجي كثر صافي من الضوء غنتصيد. غنطلع في هذا المكان. بسم الله. ها واحد الفوتيه الاخوان، ها هو. شوفوا الاخوان، دخله واعرة الاخوان. بسم الله. اعوذ بكلمه الله التامات من شر ما خلق. طب لي واقيلا ديال السربايه ها هي. صايمه الاخوان وشحفت هذا المكان فيه وسادات. هذه الزربيه ديال الصلاة ها هي، هذه الوسادات اللي اتجا الاخوان كثير. الا قلت لكم الملايين ديال الاثاث ما غتصدقوني. شوفوا شوفوا ليزارات، ها واحد ليزار ولا ليزور، هانتوما غندير الديكور في هذا المكان. واحد التلفازه، بسم الله الرحمن الرحيم. شوية ديال البراشارات، بسم الله. شوية داكشي تبدي. واحد الكرسي، الشجر على الجهد، اللهم بارك. بسم الله. وقيل هادو ديال واد الحار، القوات ديال واد الحار. سمعوا واحد الطائر، اذا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو وغنمشي بحالتي. كيقولوا الاخوان الناس باللي الاماكن اللي فيهم النخل كيكونوا مسكونين في الجن. يا ربي السلامة. شوفوا الاخوان، شوفوا على الصبابط، شوفوا شي الصبابط الاخوان وبلا نديرها والله. شفتوا هاد المكان الاخوان عامر بالقش، هذوك حاجة ديال الطويطه تا هما ناموسيات الحديد في هذا المكان. شفتوها الاخوان؟ شنو غندير؟ ندور، غندير بحال هكا ندور نقيا الحي. هذه ديال الضوء الاخوان، برا ديال الضوء ها هي، ها البوطات وقيا ديال التصبيان الاخوان، والله اعلم. اللي يعرفهم يخلي لي في التعليق لاش كيصلحوا. ها هي هادشي بغيت يكون ضاع. ها واحد الحاجة دايرة بحال الطوربيه، الطوربيه. انا مرتاح عييت. بسم الله. ثلاجه الاخوان، هذه الثلاجة ها هي السرب ديالها، شفتوها؟ ها هي. غندخلها الاخوان لا كان، ها هو لا كان، شفتوه؟ دابا غندخل ليه. بسم الله. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الا كاين شي حد ما غنأذيه ما والو، انا جاي نصور فيديو وغنمشي بحالتي. شهر الاخوان تشوف في هذا المكان هذا، ولكن غنحدو جاي والله تنصور الاخوان باش تعرفوا هذا المكان هذا اللي يجيو ليه الناس. شعلوا العواد في هذا المكان، هانتوما شوفوا العافية في هذا المكان. بسم الله. يا ربي السلامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله. هذا حاجة كواليفات طويطات. يا ربي السلامة. إذا كاين شي حد راه ما غنأذيه ما والو، أنا جاي نصور فيديو وغنمشي بحالتي. شوفوها والله إلا ندخل لهاد المكان الإخوان، شوفوا واش فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمة الله التامات من شر ما خلق. شوفوا الإخوان هاد المكان قداش، شوفوا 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 هاد المكان قداش، شفتوه؟ شوفوا يا ربي السلامة. بسم الله. الجامع حراسي. هانتوما شوفوا شوفوا بيتي قداش. هذه حتى هي بيت. ها هي الناموسيه. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه تاهي الاخوان، ها هي. شفتوا الناموسيات؟ ها هي تا هي عامرة ناموسيات. الصباط، ها هو الصباط الاخوان ديال من الله اعلم. عرقت والله اذا عرقت. بسم الله الرحمن الرحيم. عطشت. هذا المكان الاخوان ديال العساس واقيلا. العساس كيكون في هذا المكان هذا بحال الا قلتي الاستقبال، قاعة الاستقبال، راه المكان ديال العساس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. غنشارك معكم الاخوان الملهى الليلي. ها هو ملهى ليلي، شفتوه شفتوه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. هذا الاخوان المدخل ديال الملهى الليلي، شفتوه. انا جاي نصور فيديو غنمشي بحالتي، الا كاين شي حد راه ما غاديه ما والو. شوفوا كيفاش فيها. ربي السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي بغى يمثل شي فيلم ديال الرعب يجي لهذا المكان هذا. هنا الاخوان فين كيسربيو المشروبات، هذا الملهى الليلي. ها الفوتويات، الفوتويات ها هما، ها انتم. شوف الاخو، شوف شوف، اللهم بارك. شوف شوف هذا كنبدا واحد الزخرفه الاخوان، الزخرفه الفوق، الزخرفه يا سلام، يا وباقي مزوقه الاخوان، باقي فيه الزواق، باقي فيه الزواق الفوق. مالها ليلي مهجور. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا صحيح الاخوان، ها الباب ديالو، ها بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ها انتم شوفوا الاخوان، هذا البيوت، هذا الطريقة الاخوان، ها هو شوفوا. واحد الشجرة الاخوان وسط هاد ال couloir، ها هي. الله يسهل. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المكان جيوبات كلشي كاين. ربي السلام. المهم الاخوان هذا المكان كامل بيوتها، بلا ما نطول عليكم الفيديو. ها هما شفتوهم، حيت الفيديو الاخر غيجي طويل. ها واحد الناموسيه غندخل لهادي، ها هي كاملين chambre. شفتوهم؟ الباب ديالهم. بسم الله. باقي ليا واحد المكان اللي هي الاخوان حتى هو فيها ما يتشاف. ها هو قربت ليه. ها هو الاخوان شفتوه، هو هذا المكان هذا. ها الكرسي الاخوان، الكرسي، ها واحد الكرسي اخر، فاكتورات، هما فاكتورات ناموسيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بكلمة الله التامات من شر ما خلق. الا كاين شي حد هنا راه ما غاديهم. ها انتم الاخوان، شي حد في هذا المكان هذا. هذيك ديال الحليب، هاد الكيسان هادوك ديال ال petit pain. ونعس في الناموسيه هادي. علاش كنقول لكم هاد الاماكن مهجورة خطر، ما غتعرفش اش غتلقى في هاد الاماكن هادو. شوفوا البربر هكذا، شوف شحال الاخوان تشوك. ولكن غندخل لهاد البيت، شحال ديال الكتوبه، شحال ديال الكراطن، شحال ديال الكتوبه، شحال ديال الكراسة، ملفات الاسرار ديال العالم مجموعين هنا. هانتوما يا ربي السلامة. شوفوا شحال ديال البونه، شوف ولا الفاكتوره، شوف ال CV ديال الاخوان، فوتوكوبيات ديال la carte nationale ديال الناس. يا اخوان عامر عامر بسم الله. واحد الكرسي، ندخل لهاد البيت تاعي نشوف اش فيها. البيت تاعي الاخوان عامر القش، ها انتم ها والله الاخوان والله كبيرة، اللهم بارك. ها نوقفها يا بغات توقف. هادو ناموسيات، ها شفتو المكان كي داير؟ كبير. واحد الفيديو سا، الا كاين شي حد انا جاي نصور فيديو ما غادي ما والو. هادو الاخوان ما عرفتش ديالاش، ها هما واش ديال الطوموبيل ولا ديال الموتور ولا ديال هاد المكان اللي فيه الشعب والله شنو شفتوه؟ يبان لكم بالسلامة. واحد الطبلة، هاد البيت تاعي نشوف اش فيها. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله من شر ما خلق. واحدة شوف هذوك الإخوان ديال الثلاجات، اللي بان ديال الثلاجات ها هما، شفتوهم؟ الدنيا الإخوان علام عاوتاني في هذا المكان. كنقول بحال كيجي في هذا المكان، بحال كيجي. ناري ناري ناري، كنسمع شي حد. بسم الله. ها هو الاخوان عاوتاني على برا. وما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة، وتسناوني في فيديو جديد في مكان جديد ان شاء الله.